وبعد غياب 6 أعوام، حيث هنا يرفرف العلم السعودي وسط هذه الأجواء طاغية الجمال والإبهار، طاغية الصورة البهية. أيها الأحبة في كل مكان، نعم، إنها ليلة الفن الكروي. كرة القدم السعودية مستمرة معكم بكل ما فيها من تشويق وإثارة ومتعة ومنظر يأسر القلوب وتهتف له الحناجر وترفع له الأعلام. علم المملكة العربية السعودية يرسم صورة استثنائية لثقافة شعب وحضارة رياضة ينتظر من خلالها الجميع أن يكون المشهد الكروي في الحدث الكبير والكرنفال الفريد، إذ يطلق العرس الكروي.